بسم الله، الله أكبر ولله الحمد. اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بأهدك وتبعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إني إليك الفقير وإني خائف مستجير، فلا تغير جسمي ولا تبدل اسمي. سائلك فقيرك مسكينك ببابك فتصدق عليه بالجنة. اللهم البيت بيتك والحرم حرمك والعبد عبدك، وهذا مقام العائز المستجير بك من النار، فاعتقني ووالدي وأهلي وولدي وإخوان المؤمنين من النار يا جواد يا كريم يا رب العالمين. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافي مزيدك. أحمدك بجميع محامدك ما علمت منها وما لم أعلم، على جميع نعمك وعلمت منها وما لم أعلم، وعلى كل حال. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد. اللهم أعذني من الشيطان الرجيم وأعذني من كل سوء، وقنعني بما رزقتني وبارك لي فيه. اللهم اجعلني من أكرم فضلك عليك، ألزمني سبيل الاستقامة حتى ألقاك يا رب العالمين. ثم يدعو بما أحب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. أعوذ بالله من جحد البلاء ودرك الشكاه وسوء القضاء والشماتة الأعداء. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمته أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، وأجعل الحياة زيادة لي في كل خير، وأجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفاكه ومواقف الخزي في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذو القوة المتين، يا راحم المساكين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين.